المعلومات اللي راح أقدمها اليوم لكم راح تخص الستاير. لما نيجي بنصمم ستايرنا لازم نعرف هل هذه الغرفة محتاجة خصوصية مو محتاجة خصوصية، على شنو الطل، لأن بعض الناس تحب إن تكون ستايرها خفيفة جدا ويستعملون بس الفوال أو الليننز الخفاف. الفوال واللينن الصبح ما في أي مشكلة، يعطون جمال للغرفة، يدخلون ضوء طبيعي للغرفة، لكن بالليل احتمال يكشفون. فإذا أنا شباكي ما في شتر وما راح أقدر أحط أي عازل للضوء أو البلايند أوت، ما أقدر أعتمد بس على الفوار، راح أضطر أن أخلي ستارتي عبارة عن طبقتين أو 3. فإذا أنتم كنتم مقررين ستارتكم تكون أكثر من طبقة مثل ما قاعد نشوف هني، كل ما زادت الطبقات كل ما زادت عمق الستارة أو سماكتها. لازم ننتبه على بيت الستارة، هل أنتم عندكم بيت ستارة حطوا فيه ستارة داخلية فتكون مخفية أو لا؟ إذا هذا الوضع عندكم بالبيت تأكدوا أن طبقات الستارة راح تكفي داخل هذا البيت أو داخل صندوق الجبس، لأنه ممكن وقت التركيب نكتشف أنه ما يكفي، خاصة إذا عندنا طبقة فوال، طبقة قطنية سميكة، ونبي نحط بلايند أوت أو رول اللي هو عازل للضوء. شو نسوي إذا صار عندنا هذه الحالة؟ نركب ستارتنا برا صندوق الجبس أو برا صندوق الستارة، ونسوي بوكس جديد أو فريم جديد للستارة يغطي لي تاج الستارة إذا أنا ما كنت أبي يكون مكشوف. قماش الستاير طبعاً أنواع، مو كل قماش ممكن نركبه حق ستارة أمريكية، ومو كل قماش نقدر نركبه حق ستارة رومانية. هني بأبيات عندهم تشكيلة كبيرة من أقمشة الستاير، لكن لازم تنتبهون، لازم تكونون عارفين أنتم شنو ستايل ستارتكم، هل هي أمريكية أو رومانية. رومانية أقصد بالستايل ستارة اللي يرتفع لفوق. الروماني ما أقدر أحط له أي نوع من الفوال أو أي نوع من القماش اللي يكون شبه شفاف، لأن راح تبين الخياطة عليه، راح تبين العواميد، راح تبين الخيوط. لازم ننقي قماش يكون ما يمرر الضوء، ولازم يكون سميك عشان أحس إن الستارة فعلاً واقفة. الستارة الرومانية جمالها إنها تكون يابسة وواقفة، ما تكون وايد طايحة، إلا إذا أنتم قاعد تفكرون مثلاً تبون ستايل رومانية بس فيها مثل البابلز أو تكون متفوخة، هذه ما يخالف، هذا بالعكس أصلاً القماش اللي يابس ما راح يضبط عليه. أما الستايل الأمريكي اللي يكون ستارة طايحة، نبتعد عن الأقمشة اللي وايد ناشفة وايد واقفة وايد سميكة، لأن راح أحس إنها واقفة وما تعطيني شي شعور إن الستارة طايحة. حق الروماني نقدر نستخدم أقمشة تنجيد، لكن حق الستاير الأمريكية ما نقدر نستخدم أقمشة التنجيد، لأن مثل ما نقول أقمشة التنجيد تكون وايد قوية وسميكة عشان تتحمل القعدة عليها وما تنشق بسرعة. شيء ثاني لازم نفكر فيه هو راس الستارة نفسه، البايب، الحلقات، الهوكات، الزم، هل راس الستارة مكشوف ولا محطوط داخل بيت الستارة؟ إذا مكشوف فلازم أنت تين وتختارين لون البايب ولون الحلقات وشكل الحلقات، هل تبين ستايل مع حلقات، هل تبين ستايل يكون حلقاتها مخفية؟ هذا كله يعتمد على الروح العامة مالت الغرفة، وأنت بروحك تدرين شنو مفكرة إنك تحطين إكسسوارات، شنو مفكرة إنك تحطين قطع بالغرفة، وشنو الستايل العام. لا تخلين المنجد بروحه يقرر شنو الفايب اللي موجود، لأن احتمال كبير راح يحط الفايب اللي اوريدي موجود عنده زايد في الورشة. حتى بايبات الستاير لها نهايات، هذه النهايات أهم أن تختاروها. الحلو هني في أبيات إن ما أي بس أختار قماش، أنا أقدر أختار قماش، أختار بايب الستارة، أختار نهايات البايب، أختار حلقات البايب، وحتى أختار طريقة تحكمنا بالفتح والتسكير للستارة. أقدر أسويها رومانية، أقدر أسويها أمريكية، وهم عندهم أشياء جاهزة، أفضل تجون هني وتشوفونها بنفسكم. تدرون شنو أكثر شيء يضايقني؟ لما أدخل مساحات ألاقي تصميمها يعقد وايد حلو، من مواد، من أفكار، من تفاصيل، بعدين تطيح عيني على سويتش الإضاءة أو سويتش الكهرباء وألاقيه سويتش عادي أبيض ما له أي موديل. يضيق خلقي، ليش؟ إحنا فكرنا فيها كل التفاصيل، أو أنتوا فكرتوا في كل هالتفاصيل، جايين عايزانين على شكل ولون الفيس بليت، احنا نسميه الفيس بليت اللي هو غطاء البلاك او غطاء السويتش. هني في ابيات في تشكيله مهوله من الفيس بليتات، كانت حق الكهرباء او حق السويتشات. اختاروا الالوان اللي
تمشي مع ستايل غرفتكم. في عندهم أبيض مطفي، في عندهم أسود، في عندهم ذهبي كان مطفي أو لماع، عندهم فضي مطفي أو لماع، حتى أشكال السويتشات، هل تبونها ضعيفة؟ هل تبونها عريضة؟ شنو موديلها، كلاسيكية أو حديثة؟ هذه الأشياء وايد تفرق، خاصة لي أنا. ترى هالأشياء نطالعها إحنا ديزاينرز ونشوفها وتلفت نظرنا، وخلي هذه التفاصيل تكون موجودة في بيتكم، وما راح يفرق ترى وايد بالسعر إذا جيتوا شفتوها هني بأبيات. الأبيض عن الفضي عن الأسود الفرق مو وايد كبير، لكن بالنتيجة النهائية راح تكون جميلة جدا جدا. هم لازم نعرف هل إحنا نبي خاصة حق التحكم بالإضاءة، هل أنا أبي سويتش ولا أبي دمر؟ للأسف مو كل ستايلات فيها دمر، فإذا أنتم خاطركم إن تحطون دمرز أو تحكم اللي يكون يوطي ويقصر اسمه دمر، إذا تبون تحطونه أفضل إنكم تروحون السوق تشوفون شنو اللي متوفر في دمرز، وبعدين على أساس تتأكدون إن قطعتكم، إكسسواراتكم، مفصلاتكم تكون في نفس اللون. يعني إذا أنا مفصلات البيت عندي أو مفصلات الغرفة من الهنجز إلى مسكات البيبان وغيرها لونها ذهبي، حلو إن سويتشاتنا تكون ذهبي. وإذا أنا ما لقيت دمر باللون الذهبي فأروح للون الفضي أو اللون الأبيض أو اللون الأسود، وأتأكد إن هذه الإكسسوارات الكاملة في الدار تتماشى معاها. ومعلومة ثانية، بما أننا قاعد نتكلم عن الدمج ونتكلم عن سويتشات الإضاءة، ترى مو كل لمبة ممكن نتحكم فيها عن طريق الدمر. في مثل النيون والفلوريسنت ما نقدر نوطيها ونقصرها، راح تصير يا أون يا أوف، فكذي أنتوا استثمرتوا في دمرز من غير ما فعلا تقدرون تستخدمونها. فإذا حابين إنه يكون عندكم القدرة أنتم توطون وتقصرون الإضاءة وتتحكمون بالمود العام والجو العام بالغرفة، تأكدوا إن حتى إضاءتكم ولمبات اللي أنتم تحطونها في الغرفة تكون إضاءة ممكن الواحد يتحكم فيها عن طريق الدمر. وآخر شيء، بما أني أنا انتقلت للإضاءة، حتى لون السبوت لايتس أنتم قررون، مو المقاول اللي قاعد ينفذ لكم البيت أو الكهربائي. هل تبون السبوت لايت يكون دائري، مربع، تبونه ذهبي، تبونه أسود، تبونه أبيض، تبونه مخفي؟ هذا كله أنتم تقررونه، لأنه يأثر مرة ثانية على الجو العام. فإذا كان سويتشاتكم فضية، خلي يكون سبوت لايتاتكم هم فضية، فيصير في تناسق وتجانس في كل قطعة اخترتوها لمساحتكم. ورق الجدران من أسهل الأشياء اللي نقدر نسويها، وممكن تكون من الأشياء اللي فعلاً مو وايد مكلفة اللي تغير مساحاتنا منه إلى. لكن لما نيجي نختار ورق الجدران لازم نفكر بأكثر من شيء عشان نقرر شنو الطريقة الصح لاستخدام ورق الجدران هذا. إذا أنا حابة أغير كل الطوف وأغطي كل الطوف في ورق الجدران، فأفضل إذا إحنا ما كنا وايد جريئين إن نبتعد من ورق الجدران اللي يكون قوي صارخ وعليه نقوش كبيرة، لأن كل ما كبرت النقشة كل ما صغرت المكان. فإذا أنا حابة أغير كل الطوف وأغطيهم في ورق جدران، أدور ورق جدران يكون لونه موحد، نقوشه جدا صغيرة، مثلا مخطط في نقط، في نقوش يعني ما تبين من بعيد، بس لما نقرب نحس فيه. هذا النوع من ورق الجدران أنصح فيه إذا أنا أبي أغطي أكثر من طوفة، أو بالذات إذا بغطي كل الطوف. طريقة ثانية إن نركب ورق الجدران إنه ما يكون على الطوفة كلها، تكون نص الطوفة. لكن إذا تبون تسوون هذه الطريقة إن أركب ورق الجدران للنص، فالنص السفلي المفروض يكون صبغ أو بانوهات خشب، لكن هذه ما تكون على طوفة واحدة، لازم نمشيها على كل الطوف، لا تصير في استمرارية وتجانس بين كل الحوائط لهذه المساحة. لكن ننتبه لما يحط ورق الجدران بالمنطقة العلوية كان صبغ أو خشب، لازم أجيب أي قاطع أو فريم يغطي نهاية ورق الجدران عشان ما أشوف أنا زوايا أو نهاية الورق. فمعناته لازم أنا أركب ورق الجدران أول بعدين أركب الفريم، مو العكس. فإذا كنتوا حابين تسوون هذا الستايل من ورق الجدران إنه يكون نصه ورق والنص الثاني صبغ كان أو خشب، هني حلو أقول لكم تكونوا شوية جريئين. دخلوا ورق جدران يكون فيه نقوش كبيرة، دخلوا ورق جدران فيه أشكال من الطبيعة، كانت طيور، حيوانات أو حتى نباتات، يعطي شكل حلو، يعطي دفء ويعطي المكان حركة غريبة وهم مميزة. لكن في هذه الطريقة إذا كنتوا حابين يصير عندكم برواز داير ما يدور الغرفة اللي يفصل بين ورق الجدران
ويا الصبغ تأكدوا أن هذا البرواز يكون ارتفاعه تقريباً 90 سنتي، وما يكون عندنا وايد أشياء أعلى من هالبرواز، يعني ما يكون عندنا كبتات، كونسولات أو أي شيء، لأن حالاته كل شيء يكون أوطى، خاصة ظهر القنفة. إذا أنا عندي قنفات في هذه الصالة وعندي هذا البرواز، حلو البرواز يكون بارتفاع القنفة، لأنه راح يصير عندنا عدم استمرارية للبرواز، وإحنا نبي نشوف البرواز ونبي نشوف استمراريته بالغرفة وبمحيط الغرفة كلها. ونوعيات ورق الجدران المتعارف عليها ومتوفرة هنا في أبيات هي الفينايل، النون ووفن وورق العادي. الأفضل هو النون ووفن، لأن من حيث الملمس وانعكاس الألوان مع الإضاءة وطريقة التركيب جدا أسهل وسهلة بالتنظيف. وهني بالإضافة لهذه الأنواع من ورق الجدران ممكن تلاقون الوول آرت اللي هي مناظر كبيرة تتفصل على مقاس الطوفة. بالإضافة إذا كنتوا حابين تستخدمون ورق جدران جريء في رسمة كبيرة، في صورة كبيرة، وممكن تلاقون كل هذه الأنواع والأشكال موجودة هنا في أبيات. إذا حابين تستخدمون هذا الورق الجدران أنصح إنه يكون طوفة واحدة بس، وتكون أهم طوفة، يعني الطوفة اللي لما أكون أنا قاعدة في الغرفة دائما أشوفها. يعني إذا أنا بالصالة أكيد عيني دائما على الطوفة اللي فيها التلفزيون، فهذه الطوفة هي اللي نحط فيها هذا الوول بيبر الصارخ أو القوي أو اللي ممكن نسميه جريء. آخر شيء مكان ثاني ممكن نستخدم فيه ورق الجدران لكن كثير منا يخاف أو كثير منا ما فكر، هو السقف. وايد سهل إن نركب وول بيبر وورق جدران على السقف، لكن إذا بتتعنون وبتتعبون وبتجيبون واحد شاطر يركب وول بيبر بالسقف، لا تستخدموا ورق جدران عادي النقوش اللي فيها صغيرة، لأن السقف وايد عالي وبعيد عن النظر، فأنا ما راح أقدر أشوف هالتفاصيل الصغيرة. إذا حابين تركبون وول بيبر على السقف، تأكدوا إن ورق الجدران هذه نقوشه تكون واضحة وصريحة وتبين وفعلا تعطيكم التأثير اللي انتم تبونه لما انتم جيتوا وقررتوا انتم تحطون ورق جدران بالسقف. اليوم قناتنا صارت تضم أكبر عدد من الفيديوهات العربية المتخصصة بالتصميم والديكور. فقراتنا متعددة، راح تلاقون معلومات، تصاميم، مقابلات وغيرها العديد من الفقرات اللي تهم المصممين، الهواة، وكل من يبحث عن أفكار لبيته. وعشان نستمر ونقدم المزيد، تابعوني وكونوا المشتركين بالقناة لمشاهدة جديدنا أول بأول.